حكيم، ça va؟ Ça va bien، مرحبا بك. الله يعيشك. فليكسي خويا. السلام عليكم، معكم محمد جفال. مولفين تشوفوني toujours مع الغناء والموسيقى. نزر 60 عود من غير عاودي، من غير عاودي، يا ويلي كان السعدان. هاد المرة راح تشوفوني في حاجة مختلفة بزاف بزاف. اليوم راني في bureau tabac وراني vendeur في bureau tabac. يا درا كيف راح يكونوا les victimes تاع هاد الحلقة؟ استناونا وكونوا معنا. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. لاباس؟ جديد. اه oui. الله يبارك. هاو هنايا. شكون؟ ولد البختي. ما كنشوف. اليوم اني انا يا اخو الساعة الاولى لا حبيت ربي يعطيني كار، الله يعيشك. خان. ايه الله سامح لي. اسمع. معايا انا معايا les prix كامل bien، كلش نقلشكم انا معايا أنا. غير ما تسحقوش. اخو. ما تسحقوش. لا لا، خلي لك اسمع كيف شويه. الله يحفظك خويا العزيز. عندي انا انسان مواطن صالح وموهوب يا ودي، نعرف نغني، نعرف نلعب دربوكه، نعرف ندير sport، كلش كلش. اختي معليش دقيقة برك. انت هذه على بالك شغل ما على باليش عليها، هي كرهتني ولا؟ صح والله. شوف، نغني لك وقول لي واش رايك. نعم. نغني لك. لا. والله قدم عندي باش تسمعني مليح، parce que شوية راني عيان، راني عندك 3 ايام وانا في الطريق. هيا وش تحب؟ عشان حبيت نغني لك وقولي لي انت رايك، والله غير رايك يهمني اليوم فيها. كرسي الريان معايا بزاف. يا ويلك يا ويلك السعد يتنجر من عود، نزر 60 عود من غير عودي، من غير عودي، يا ويلك يا السعدة منك يا مسعود، يا سقم مسعود سقم لي سعدي يا منمان. والله سعدي ما بغى يتسقم، مليحة، موهوب موهوب، بصح تعطينا تولويله parce que راح ندير لك عيطه شاوي. هنرجع هنرجع هنرجع. ايوا وهلا يا عيني، إيه لايلي لايلي وهلايلي ويلي، احنا الشاوية. واو ايوا وكرغينو يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني زغريتها. عزيزة ما تعزي يا وانتي في قلبي عزيزة، والحمد لله وانا عايشين والحمد لله يا ربي. واش رايك la voix؟ نلعب بالون؟ نلعب بالون. اه خسارة عليك، gardien. اسمع اسمع، كاسياس ما ياكلش معايا خلاص ها. لا مالي اسمع. شوف بصح يا اخو، والله غير هو من الصباح شغل يدي بيعاونني وانت ما راكش حاب تعاونني. عاوني شنو انت يا وين؟ ما باليش. لا لا، اذا جيت عندنا لهيه راك شايفني صح، قول لي وين شايفني؟ ما على باليش، ما على بالي، شايفك وخلاص. صح، في وش من مجال؟ ما على باليش، راك شايفني برا دبزه؟ ما على باليش اني لا نعرف ندير كيك بوكسينغ والله. لا لا، ماشي خاطي، ماشي دبزه تاع برا. ولا كروشين انا وياك وشايفك وما نعرف يا. الله الله، زيد لنا تولويله. يا ودي والله غير اسمع، ندير انا وياك ديو. شوف استنى، شو لقيت، جاتني فكرة شابه، موح نديرو duo normal تما نشوفوا هنايا كاين les studios في Alger بزاف. هذه راه magie. واش هي؟ راب. ما كاش منها. عم بالك بكري غنيت الراب، انا بكري كي كنت في الجامعة ندير لك واحد راب والله غير تاعي، اقسم بالله غير تاعي. مانيش نغني الراب باه يعطوني disque d'or ولا يقولوا ميمو في الراب انت هو le plus fort. مانيش نغني الراب ونستنى في التسفيق، نعرف باللي الشهرة حلم يجيك ومن بعد منه تفيق، ونهار اللي تفيق ما تلقاش l'identité، ما تفرق بين les mirages et la réalité. Les pensées تاعك limitées والمخ تاعك محدود، par exemple خدم مخك فيما قبل الوجود. تقوى عليك الشبهات وتزيد تحير في الدنيا، ما يعود عندك حتى دور ولا تاثير، ما يعود عندك حتى راي حتى قيمة حتى فايده، alors بلاصتك في الدنيا تولي زايدة. هذاك انت ما يا خو راك خدام. يا خو خرج، انا خلصك، هاي تجي تريح معنا. نروحوا، بصح ساعة استنى نكمل ال journée هذا باش نخلص فيه. ما تخلص، انا خلصك. لا، يخلصني هو وخلصني انت يا خو باش نديهم فيه زوج. لا لا، انا خلصك journée doublée، يلا. قول والله. عليك يا. الو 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 ول هيا موح موح. اسمح لي، نتكيف كارو. يا ودي والله غير انا، والله غير، والله صدقني بربي غير حاب نتكيف، مني خبيتهم للسهره في الليل. الو الو، هيا معايا كان. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. يا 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 والله غير عاوني انت، تعاوني انت، على بالي راك تعاوني، تعاوني يا عاوني تديني نغني. وشنو هادي؟ خبر اسمع، هذا لا بينا كملنا. حرم داركم وصحة فطوركم يا.